صباح الخير يا كحلوش. جاييني صبحة ربي ديرونجيو فيا، واش تحقوا واسي؟ جيناك على صوانحك. صوانحية ما سرقت ما سرقت وروري صوانحية. حاجة رافعت عليك الدزة. انت يا بعبوشيني تصارى تاعك مقبيل. خلاص خلونا. تحاني ما تزيدش تصروا. اعطيني الجورنال نشوف، اعطيني. تلعبها صنايعية وبزيادة، قلت لكم كي تجيبوا لي حاجة ديروها لنا في الصاشي، ما تفضحوناش يا مفرخ. يتسمى بركا تعطينا الدراهم واه. لا لا انا نديهم له، ما تزيدش تدخل روحك. اه ودركا وين تروحوا؟ نضربوا فتاك. علاه؟ باه نخلواو. ايه وعلاه؟ باه نساو الهموم. وش من هموم؟ تاع الدنيا. تاع الدنيا؟ وش من مشاكل عندكم؟ خاصنا دراهم، عندنا مشاكل بزاف. زعما تبيعوني؟ لا لا ما تخافش. كي يسقسيكم كاش واحد؟ ما نقولوا والو. زعما صح. لا عمتك توا. ولمن ما لازمش تقولوا؟ لعب عبد الرحمن. صحيتو. هيا هيا طيروا عليا. كحلوش اروح تشوف واش كاين. شطبروا في الطريق. تقنبروا بيا. اواه لا لا. يا وصح، هيا اطلع عبد الرحمن وقول له راها تزقت في الطريق، ارواح. ومن بعد ما نلقاكمش لهنا، فهمتوا؟ ايه. الي 30 سنة من حياتي عداو noir، يحسبونا des cobayes، البلاد ولات laboratoire. La première étape c'est l'école fondamentale، كانت فوق monumentale، دارو صح fondamentale، c'est trop tard خطاك. صح الشكاب، صح القراب، راك مليح من راسك اخي، زعما راك مريض وكذا، وعلى بالك بلي كي مرسل راه قوات عليا الخدمة. عبد الرحمن راه كان راح لحياتي، روح منا ارواح منا، قعد في السيبيرات نقز منا، وبزياده على راك زاد عريان هكذا، عم بالك راك في الشهداء ولا في دارك. كي نهضر معاك نتايا ما تقلقنيش، همي وعبد الرحمن وزيد نتايا. اسمع، على بالك بلي لو كان يشوفوك تاع الكورس على بالك بلي ماهيش فاريه اليوم، والله ني طرف ما عندهم ما يديروا، ما على بالكش بلي انا شكابوه يا اخي. قزلاح يا اخي، زعما ربي جاب لك مرض ومازال ما ظهرش واحد الكلب. استنى بركا تشوف كيف يريقلوك. ها وين هداك يا خاط زقيت. شوف القراب هيا صدموا بالك الذلها، شوف تشد لي زوج وانا ننقز على الاخرين، ما تحبش تفهم كيفاه كونك ام وان نهار سردوك ويا ماتك كاع عيشهم جاج، الله يسهل عليك، بالك بالك الذلها. ايه ما تخممش، شوف انا نطربق ما تحبش تفهم. ايه ما تخافش، خلاص ما تخممش احمد، راني طربقهم. هيا روح. والقراب هذا صاحبك واه. وين نعرف جدو الحلوف اسي، كنت ماشي لقيته هكذا واقف وقفت معاه، وبزياده هذا هو اللي قلت لكم يلعبها رجله. ايه انا هو صح. طيب والله ما كنت دايرك ذلال هكذا، معليش كيما جات تجي، بس راح نقول لكم حاجة والله ما يخلعني فيكم حتى واحد، انا واحمد الشطب. يا ودي روح عطوني. هيا بلع فمك، هيا تاع كورس دانجي.